أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. في الخطبة السابقة أنه لما عاد العيون الذين بعثهم النبي صلى الله عليه وسلم وأخبروه عن مسير عير أو جيش، وأتاه صلى الله عليه وسلم الخبر عن قريش ومسيرهم ليمنعوا عيرهم، استشار الناس وأخبرهم عن قريش. فقام أبو بكر الصديق فقال: وأحسن. ثم قام عمر بن الخطاب فقال: وأحسن. ثم قام المقداد بن عمرو فقال: يا رسول الله، امضي لما أراك الله، فنحن معك، والله لا نقول لك كما قال بنو إسرائيل لموسى. اذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون، ولكن اذهب أنت وربك فقاتلا إنا معكما مقاتلون، فوالذي بعثك بالحق لو سرت بنا إلى برك الغماد لجالدنا معك. لقد ورد عن برك الغماد أنه موضع في اليمن على مسافة 5 منازل من مكة المكرمة، وكان يضرب به المثل في المسافة البعيدة. ثم قال المقداد: لجالدنا معك حتى تبلغه، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيرا، ودعا له. قال أحد المؤلفين أن برك الغماد كان مكانا بعيدا عن الطريق الرئيسي على مسافة تقارب 430 كيلومترا جنوب مكة، وقد استخدم للتعبير عن المسافة البعيدة وصعوبة الرحلة، كما يستخدم بالأردية تعبير جبل قاف للمسافة البعيدة. ومعنى قوله هو أننا سنبقى معك إلى أي مسافة طويلة سرت بنا. وهناك توضيح بخصوص سؤال أثاره بعض مؤلفي السيرة النبوية، أن الآية التي تلاها المقداد بهذه المناسبة هي من سورة المائدة التي زمن نزولها متأخر جدا من غزوة بدر،
وبالتالي ففي قراءته لهذه الآية بتلك المناسبة كلام. ثم قدم هؤلاء المؤلفون أنفسهم احتمالات عدة، فمثلا قالوا أنه ربما سمع قول بني إسرائيل المذكور من اليهود، أو لعل أحد الرواة أدخل هذه الآية لاحقا في كلامه. على أي حال، لا أهمية لهذا الاعتراض، لأنه كثر ورود هذه الرواية في كتب السيرة، كما ورد في فتح الباري شرح صحيح البخاري لابن رجب: وأما دعوى نزول سورة المائدة كلها في حجة الوداع فلا تصح، فإن فيها آيات نزلت قبل ذلك بكثير، ومنها الآية التي تلاها المقداد عند غزوة بدر: وقد يكون صحيحا أنه سمع هذه الأمور من اليهود. ثم ذكر أن هؤلاء الثلاثة، أي أبو بكر وعمر والمقداد، كانوا من المهاجرين، لذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم يريد أن يعرف رأي الأنصار، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أشيروا علي أيها الناس، وإنما يريد الأنصار. وذلك أنهم حين بايعوه بالعقبة قالوا: يا رسول الله، إنا براء من ذمامك حتى تصل إلى ديارنا، فإذا وصلت إلينا فأنت في ذمتنا، نمنعك مما نمنع منه أبناءنا ونساءنا. فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتخوف ألا تكون الأنصار ترى عليها نصره إلا ممن دهمه بالمدينة من عدوه، وأن ليس عليهم أن يسير بهم إلى عدو من بلادهم. فلما قال ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال له سعد بن معاذ: والله لكأنك تريدنا يا رسول الله. قال: أجل. قال: فقد آمنا بك وصدقناك، وشهدنا أن ما جئت به هو الحق، وأعطيناك على ذلك عهودنا ومواثيقنا على السمع والطاعة، فامض يا رسول الله لما أردت، فنحن معك. فوالذي بعثك بالحق لو استعرضت بنا هذا البحر فخضته لخضناه معك، ما تخلف منا رجل واحد، وما نكره أن تلقى بنا عدونا غدا، إنا لصبر في الحرب صدق في اللقاء، لعل الله يريك منا ما تقر به عينك، فسر بنا على بركة الله. لقد نسبت هذه الكلمات إلى سعد بن عبادة في رواية من صحيح مسلم، إلا أن سعد بن عبادة لم يشهد بدرا كما ورد في أكثر الروايات، لذلك فإن كتب السيرة النبوية وفقوا بينها فقالوا: قد يكون النبي صلى الله عليه وسلم طلب المشورة من الصحابة مرتين، المرة الأولى في المدينة لما أتاه خبر العير فتكلم سعد بن عبادة بهذه الكلمات، والمرة الثانية استشارهم في السفر وحينها تكلم بها سعد بن معاذ. على أي حال، هذا هو قول الشراح الذين يدلون بآرائهم المختلفة، ولكن الصحيح أن الذي تكلم بهذه الكلمات هو سعد بن معاذ.
فسر رسول الله صلى الله عليه وسلم بقول سعد ونشطه ذلك، ثم قال: سيروا وأبشروا، فإن الله تعالى قد وعدني إحدى الطائفتين، والله كأني الآن أنظر إلى مصارع القوم. لقد سر الصحابة بهذه الكلمات، ولكنهم تفاجؤوا في الوقت نفسه وقالوا: هل ذكرت لنا القتال فنستعد؟ أي يا رسول الله، إذا كنت تعرف عن جيش قريش سلفا، فلماذا لم تذكر لنا في المدينة نفسها إمكانية وقوع الحرب حتى نكون قد خرجنا ببعض الاستعدادات؟ ولكن رغم هذا الخبر وهذه المشورة، وعلى الرغم من بشارة الله التي أبلغها النبي صلى الله عليه وسلم أن المسلمين سوف ينتصرون بالتأكيد على إحدى الطائفتين، لم يكن المسلمون يعرفون على وجه اليقين الطائفة التي سيواجهونها، ثم إنهم كانوا يرون إمكانية مواجهة إحداهما، غير أنهم كانوا يتمنون بشكل طبيعي أن يلتقوا بأضعفهما. قال المصلح موعود رضي الله عنه حول هذا الأمر كما يلي: عندما تقررت معركة بدر خارج المدينة، جمع النبي صلى الله عليه وسلم الصحابة كلهم وقال: أيها الناس، أشيروا علي، لأني علمت أننا لن نواجه القافلة، بل سنواجه الجيش. فقام المهاجرون واحدا بعد الآخر وقالوا: يا رسول الله، قاتل ونحن معك. كلما جلس أحد من المهاجرين بعد إبداء رأيه، قال النبي صلى الله عليه وسلم: أيها الناس، أشيروا علي. وكان في ذهنه أن المهاجرين يشيرون، ولكن الأمر يتعلق بالأنصار بوجه خاص. وكان الأنصار صامتين، لأن المهاجرين كانوا من مكة، فكان في ذهنهم أنهم لو قالوا إنهم مستعدون لمحاربة أهل مكة، فلعل ذلك يسوء المهاجرين، فيظنون أنهم مقدمون على قطع رقاب إخوتنا من مكة. ولكن عندما كرر رسول الله صلى الله عليه وسلم قوله: يا أيها الناس، أشيروا علي، قام أحد من الأنصار وقال: يا رسول الله، إن الناس يشيرون عليك. فيقول مهاجر بعد الآخر: حارب يا رسول الله، ولكنك تكرر وتقول: يا أيها الناس، أشيروا علي، فلعلك تقصدنا نحن الأنصار. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بلى. قال: كنا صامتين خشية أن نؤذي قلوب إخوتنا المهاجرين، فإذا قلنا بأننا مستعدون للقتال، فقد يخطر ببالهم أن قولنا هذا يشير إلى قتل إخوتهم وأقاربهم. ثم قال: يا رسول الله، لعلك تشير إلى بيعة العقبة، حيث أقررنا أنه إذا هاجم العدو المدينة سنقاتل معك، أما إذا نشبت الحرب خارج المدينة فلن نكون ملزمين بالقتال. قال صلى الله عليه وسلم: بلى. قال: يا رسول الله، عندما عقدنا ذلك العهد ما كنا ندرك عظمتك، أما الآن فقد استبان علينا صدقك وعظمتك، فلا أهمية لأي معاهدة أو ميثاق الآن. البحر أمامنا، فلو أمرتنا لخضناه بمطايانا، وإذا نشبت الحرب فوالله سنقاتل عن يمينك ونقاتل عن يسارك ونقاتل أمامك ونقاتل خلفك، ولن يصلك العدو ما لم يطأ جثثنا. بعد هذه المشورة انطلق النبي صلى الله عليه وسلم ونزل قرب بدر مرورا بطرق مختلفة. لقد سبق تفصيل بدر من قبل، ولكن أذكره بإيجاز هنا أيضا. تقع على بعد 150 كيلومترا جنوب غرب المدينة المنورة. بدر وهو سهل صحراوي بيضاوي الشكل يبلغ طوله 5 أميال ونصف،
وعرضه 4 أميال، وتحيط به الجبال العالية. كان بها العديد من الآبار والحدائق التي عادة ما تخيم فيها القوافل. بعد نزوله قرب ميدان بدر، ركب النبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر الصديق حتى وقف على شيخ من العرب، فسأله عن قريش وعن محمد وأصحابه وما بلغه عنهم، دون أن يخبره بهويته. فقال الشيخ: لا أخبركما حتى تخبراني ممن أنتما. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أخبرتنا أخبرناك. قال: أذاك بذاك؟ قال: نعم. قال الشيخ: فإنه بلغني أن محمدا صلى الله عليه وسلم وأصحابه خرجوا في يوم كذا وكذا، فإن كان الذي أخبرني صدقني فهم اليوم بكذا وكذا للمكان الذي فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبلغني أن قريشا خرجوا يوم كذا وكذا، فإذا كان الذي أخبرني صدقني فهم اليوم بمكان كذا وكذا للمكان الذي فيه قريش، أي كان خبره صحيحا. فلما فرغ من خبره قال: ممن أنتما؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نحن من ماء. أقول: يبدو جوابه صلى الله عليه وسلم كان ذو الوجوه، وقد وضحه المؤرخون، وقد ذكر الذين أرسلوا هذه النصوص بعد التفاسير التي قدمها المؤرخون بهذا الشأن، وسأذكر هنا بعضها بالإيجاز. لقد قال المؤرخون إن النبي صلى الله عليه وسلم لم يرد عليه ردا صحيحا بحسب وعده، وقد رد بعض المؤلفين على هذا الاعتراض قائلين بأنه لم يرد ردا خاطئا، غير أن رده كان يحمل معاني مختلفة، بحيث لم يكن الجواب خاطئا، ولكنه لم يفصح عن مكان معين أيضا، نظرا إلى الأوضاع الحربية الخطيرة، لأن قوله صلى الله عليه وسلم نحن من ماء يشير إلى ما جاء في القرآن الكريم: وجعلنا من الماء كل شيء حي. هذا ملخص ما قاله أحد أصحاب السير أبو بكر جابر الجزائري. يقول مؤلف آخر: ما معناه؟ أي نحن من ماء كذا ومن منطقة كذا وكذا. هذا ما قاله العلامة برهان الحلبي. إذن هذا تفسير آخر لقوله صلى الله عليه وسلم أنه أخبر عن الماء الذي نزل قربه، كما قال ذلك الرجل، ولكنه صلى الله عليه وسلم قال ذلك بأسلوب حتى ظن الشيخ المذكور أنه صلى الله عليه وسلم يشير إلى جهة العراق، وقد يكون ينبوع بدر في جهة العراق من ذلك المكان، والله أعلم بالصواب. ثم رجع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى أصحابه، فلما أمسى بعث علي بن أبي طالب والزبير بن العوام وسعد بن أبي وقاص في نفر من أصحابه إلى ماء ببدر يلتمسون الخبر له، فأصابوا غلامين يحملان الماء فأتوا بهما، فسألوهما ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يصلي، فقالا: نحن سقاة قريش بعثونا نسقيهم من الماء. فكره القوم خبرهما، فرجوا أن يكونا لأبي سفيان فضربوهما، فلما أذاقوهما قالا: نحن لأبي سفيان، فتركوهما. فلما سلم رسول الله صلى الله عليه وسلم من الصلاة قال: إذا صدقاكم ضربتموهما، وإذا كذباكم تركتموهما. صدقا، والله إنهما لقريش. أخبراني عن قريش. قالا: هم والله وراء هذا الكثيب الذي ترى بالعدوة القصوى. فقال لهما رسول الله صلى الله عليه وسلم: كم القوم؟ قالا: كثير. قال:
ما عدتهم؟ قالا: لا ندري. قال: كم ينحرون في اليوم؟ قالا: يوما 9 ويوما 10. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: القوم ما بين 900 و1000. ثم قال لهما رسول الله صلى الله عليه وسلم: فمن فيهم من أشراف قريش؟ فذكر أسماء عديد من الزعماء بمن فيهم أبو جهل وعتبة وشيبة وحكيم بن حزام وأمية بن خلف وغيرهم. فأقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم على الناس فقال: هذه مكة قد ألقت عليكم أفلاذ كبدها. لقد علق على هذا الحادث حضرة ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه قائلا: إن النبي صلى الله عليه وسلم قال مخاطبا الصحابة: هذه مكة قد ألقت إليكم أفلاذ كبدها. كانت هذه الكلمات التي خرجت من فم النبي صلى الله عليه وسلم المبارك عفويا حكيمة جدا، لأنه بدلا من أن يخاف الضعفاء من المسلمين عند سماع أسماء الرؤساء البارزين، غيرت هذه الكلمات مسار تفكيرهم إلى فكرة أن الله تعالى قد أخرج قادة قريش من مكة ليتم تدميرهم على أيدي المسلمين. بعد ذلك تحرك رسول الله صلى الله عليه وسلم بجيشه ليبلغ نبع بدر قبل المشركين، ولا يسمح للمشركين بالسيطرة عليه. لذا في وقت العشاء نزل إلى أقرب نبع من بدر. في هذه المناسبة قدم الحباب بن المنذر مشورة. لما نزل رسول الله صلى الله عليه وسلم بأقرب نبع قال الحباب بن المنذر: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، أرأيت هذا المنزل أمنزلا أنزلكه الله ليس لنا أن نتقدمه ولا نتأخر عنه، أم هو الرأي والحرب والمكيدة؟ قال صلى الله عليه وسلم: بل هو الرأي والحرب والمكيدة. فقال الحباب: يا رسول الله، فإن هذا ليس بمنزل، فانهض بالناس حتى نأتي أدنى ماء من القوم الأعداء فننزله، ثم نغور ما وراءه من القلب، ثم نبني عليه حوضا فنملأه ماء، ثم نقاتل القوم فنشرب ولا يشربون. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقد أشرت بالرأي. فنهض رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن معه من الناس، فسار حتى إذا أتى أدنى ماء من القوم نزل عليه، ثم أمر بالقلب فغورت، وبنى حوضا على القليب الذي نزل عليه فملئ ماء. هذا من سيرة ابن هشام. بعد اختيار المنزل كانت هناك مرحلة إعداد المكان لإقامة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فبنى الصحابة عريشا في جانب الميدان على مقترح رئيس الأوس سعد بن معاذ رضي الله عنه. فقال سعد بن معاذ: يا رسول الله، ألا نبني لك عريشا تكون فيه؟ بهذا الشأن ما كتبه ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه قد بينته سابقا، ولكن ذكره هنا أيضا ضروري. بنى الصحابة عريشا في جانب من الميدان على مقترح رئيس الأوس سعد بن معاذ رضي الله عنه، وربط سعد ركابه عند العريش فقال: يا رسول الله، ابقى في هذا العريش ونحن نقاتل العدو متوكلين على الله،
فإن أعزنا الله تعالى وأظهرنا على عدونا كان ذلك ما أحببنا، وإن كانت الأخرى جلست على ركائبك فلحقت بمن وراءنا من قومنا، فلقد تخلف عنك أقوام يا نبي الله ما نحن بأشد حب لك منهم، ولو ظنوا أنك تلقى حربا ما تخلفوا عنك، يمنعك الله بهم، يناصحونك ويجاهدون معك. كان هذا إخلاص سعد المفرط الذي يستحق الثناء في كل حال، وإلا فهل من شأن رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يهرب من الميدان؟ كلا، ففي يوم حنين حين ولى 12,000 جندي لم يتزلزل مركز التوحيد، أعني رسول الله صلى الله عليه وسلم، من مكانه. باختصار، أعد العريش وقام سعد وبعض الأنصار الآخرين لحراسته، وبات النبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر رضي الله عنه في العريش نفسه. ورد في رواية أن أبا بكر رضي الله عنه ظل في العريش مع سيف مسلول لحماية رسول الله صلى الله عليه وسلم، وظل رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو الله تعالى بتضرع وابتهال. وورد أنه وحده بات مستيقظا والآخرون كلهم ناموا بالتناوب. قال حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه في ذلك: لما وصلوا إلى ميدان بدر بنوا فيها مكانا عاليا، وجعلوا رسول الله صلى الله عليه وسلم يجلس هناك، ثم تشاوروا لمعرفة من لديه أسرع ناقة، فأخذوا أسرع النوق وربطوها قريبا من رسول الله صلى الله عليه وسلم، فرآها رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما هذا؟ قالوا: إن عددنا قليل جدا والأعداء كثر، لذا نخشى أن نقتل جميعا هنا، ولا نحزن لموتنا أبدا، ولكننا نهتم بك يا رسول الله ألا يصيبك مكروه، فإذا متنا جميعا فلن يتضرر الإسلام، ولكن حياة الإسلام منوطة بك، لذا من الضروري أن نهيئ لك أسباب الأمان. يا رسول الله، لقد جعلنا أبا بكر رضي الله عنه على حراستك، وربطنا قريبا منك ناقة سريعة للغاية، وإذا حدث لا سمح الله أن قتلنا جميعا واحدا تلو الآخر، فهذه الناقة التي يمكنك أن تركبها وتصل المدينة، وهناك إخوتنا الذين لم يعلموا أننا نلقى حربا لانضموا إلينا حتما، نرجو أن تصلهم وهم يحفظونك ويحمونك من شر العدو. ولكن النبي صلى الله عليه وسلم لم يقبل كلامهم، وما كان له أن يقبل ذلك إلا أن هذه كانت عاطفة الصحابة. قال المصلح الموعود رضي الله عنه مزيدا بهذا الخصوص: مرة قال علي رضي الله عنه: أشجع الصحابة هو أبو بكر. ثم قال: إنا جعلنا لرسول الله صلى الله عليه وسلم عريشا يوم بدر، فقلنا: من يكون اليوم مع رسول الله صلى الله عليه وسلم لحمايته؟ فقام أبو بكر رضي الله عنه شاهرا بالسيف، وأدى واجب الحراسة في هذه المناسبة الخطيرة للغاية بكل شجاعة. وفي الصباح التالي تقدم قريش، فحين رآهم رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اللهم هؤلاء قريش قد جاءوا بكبر وغرور لقتالك ولتكذيب رسولك، فأنجز لي ما وعدتني واقض عليهم اليوم. رأى النبي صلى الله عليه وسلم عتبة بن ربيعة على جمل أحمر، فقال صلى الله عليه وسلم:
إن يك في أحد من القوم خير فعند صاحب الجمل الأحمر، إن يطيعوه يرشدوا. तूने जो मुझसे नुसरत का वादा फरमाया है उसे पूरा कर और आज ही इनका खात्मा कर दे। मुशरिकीन में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उत्बा बिन रबिया को एक सुर्ख ऊंट पर وهناك واقعة شرب الكفار ماء من حوض الرسول صلى الله عليه وسلم، مع أن المسلمين كانوا مسيطرين على الماء، ولكن لما نزل الناس أي قريش أقبل نفر من قريش حتى وردوا حوض رسول الله صلى الله عليه وسلم، فيهم حكيم بن حزام، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دعوهم. فما شرب منه رجل يومئذ إلا قتل، إلا ما كان من حكيم بن حزام، فإنه لم يقتل ثم أسلم بعد ذلك فحسن إسلامه، فكان إذا اجتهد في يمينه قال: لا والذي نجاني يوم بدر. قد ورد عن تسوية النبي صلى الله عليه وسلم صفوف الجيش. لما أصبح رسول الله صلى الله عليه وسلم صف أصحابه قبل أن تنزل قريش، وطلعت قريش ورسول الله صلى الله عليه وسلم يصف أصحابه ويعدلهم كأنما يقوم بهم القدح، ومعه يومئذ قدح، يشير إلى هذا تقدم وإلى هذا تأخر حتى استووا، ودفع رايته إلى مصعب بن عمير، فتقدم حيث أمره رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يضعها، ووقف رسول الله صلى الله عليه وسلم ينظر إلى الصفوف فاستقبل المغرب. وخلال تسوية النبي صلى الله عليه وسلم الصفوف حدث حادث غريب، أي تصرف سيدنا سواد بن غزية يترشح منه حبه العظيم للنبي صلى الله عليه وسلم. فقد ورد أن النبي صلى الله عليه وسلم حين مر أثناء تسويته الصفوف يوم بدر بسيدنا سواد بن غزية وكان خارجا من الصف، فطعنه صلى الله عليه وسلم في بطنه بالقدح وقال: استوي يا سواد. فقال: يا رسول الله أوجعتني، وقد بعثك الله بالحق والعدل فأقدني، أي مكني من القصاص من نفسك، إذ قد طعنت بطني بالقدح. فكشف رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بطنه وقال: استقدي، أي خذ القصاص. فاعتنقه سيدنا سواد فقبل بطنه الشريف، فقال صلى الله عليه وسلم: ما حملك على هذا يا سواد؟ فقال: يا رسول الله حضر ما ترى، فأنا في معركة ولا أدري هل سأعيش بعدها أم لا، فأردت أن يكون آخر العهد بك أن يمس جلدي جلدك. فدعا له رسول الله صلى الله عليه وسلم بخير. فهذه هي مشاهد الحب والعشق، والبقية سأتناولها مستقبلا. الآن أريد أن أذكر بعض المرحومين، ومنهم القارئ المحترم محمد عاشق الذي كان أستاذا في الجامعة الأحمدية ومديرا لمدرسة تحفيظ القرآن بربوة، فقد توفي في الآونة الأخيرة عن عمر يناهز 85 سنة. إن لله وإنا إليه راجعون. وكان بفضل الله منخرطا في نظام الوصية، ولقد درس القارئ المحترم في بعض مدارس أهل الحديث في باكستان قبل انضمامه إلى الجماعة الإسلامية الأحمدية، فكان قد بايع شخصيا، وكان قبل البيعة ينتمي إلى أهل الحديث. فقد قال في سيرته الذاتية التي أملاها على أحد: كنت في كراتشي في 1957، حيث كنت أزور عادة بعض العلماء وأجالسهم لأستفيد من صحبة العلماء، وأقرأ هناك الجريدة أيضا. ذات يوم كنت أقرأ الجريدة هناك، إذ قال لي أحد الحضور وكان يقرأ كتابا من كتب المسيح الموعود عليه السلام: والله عظيم. قلت له: ما هو العظيم؟ فقال:
إن علماءنا يعتقدون أن بعض الآيات من القرآن الكريم منسوخة، بينما يقول حضرة الميرزا غلام أحمد القادياني: لا حرف في القرآن منسوخ. الأمر الذي خلق في نفسي رغبة في البحث، فقررت أن أدرس الموضوع هل هو صادق أم كاذب. ثم كتب ضمن سيرته الذاتية: ذات يوم ذهبت بعد الصلاة إلى مركز الجماعة القاعة الأحمدية في كراتشي قصد التعرف إلى الأحمدية، فقابلت هناك أحمديا، قلت له: أريد بعض المعلومات عن المسائل الخلافية، فأرجو المساعدة والتوجيه. فأخذني أحد الحضور إلى بيته وأعطاني بعض الكتب للمطالعة، فقرأتها ثم أطلعت عليها شيخا من أولئك العلماء الذين كنت أجالسهم، وقلت له: هذا هو عين الإسلام. فقال للشيخ: إنك رجل بسيط وكريم لا تعرف الحقيقة، أنا أخبرك أن المعتقدات الواردة في الكتب الصغيرة للسيد الميرزا هي مطابقة للإسلام، وهي التي ألفها في البداية، ولكن الكتب الكبيرة التي ألفها لاحقا قد كتب فيها الميرزا معتقدات وأفكارا باطلة. ومعلوم أن حضرته عليه السلام أن ما كتبه أولا هو البراهين الأحمدية، وهو أصل الإسلام، وبعده أيضا ألف كتبا. ثم جاء القارئ إلى من كان على تواصل معه من الأحمديين وطلب منه كتبا كبيرة، فقدم عذرا في إعطائه كتبا كبيرة، مع أنه لا تناقض في كتب سيدنا المسيح الموعود عليه السلام، سواء ألفها في أول عهده أو لاحقا. لماذا لم يعطه الكتب ذلك الأحمدي؟ الله أعلم به. على كل حال قد انقطعت علاقته به. بعد ذلك تبين من سيرته الذاتية أن قدر الله تعالى قد ولد فيه حرقة، فظل يزور ربوة في عدة مناسبات ويقابل الأحمديين، وظل يدعو الله تعالى أيضا، فرأى عدة رؤى أيضا، ومنها أنه سمع: اسمعوا صوت السماء جاء المسيح. ويقول: إني لم ألتفت من هذه الرؤيا إلى الأحمدية، لكنني بعد البيعة تذكرت أن الرؤى التي رأيتها قد تحققت، وكان من بينها هذه الرؤيا أيضا. يقول القارئ المرحوم: حين ألقي نظرة على سوانح حياتي يخطر ببالي أني ظللت ألتفت إلى الأحمدية مرارا وتكرارا، واهتديت بمجرد الفضل من الله. ثم يقول: في اجتماع مجلس أنصار الله قابلت الداعية الإسلامي الأحمدي بلاهور شيخ عبد القادر المبلغ في سودا غارمل، ولم أكن قد بايعت بعد، فحضرت جميع الفعاليات في اليوم الأول للاجتماع، وفي اليوم الثاني أو الثالث أبديت رغبتي في البيعة، فذهبنا إلى مكتب الإصلاح والإرشاد في المركز، وملأت استمارة البيعة، وتنورت بنور الأحمدية. بعد قبول الأحمدية واجه الابتلاءات أيضا، فتلامذته وناصحوه بذلوا جهودا كثيرة بشتى الأساليب لرده عن الأحمدية، فقد طمعوه ومارسوا عليه القسوة أيضا. يقول المرحوم: بعد انضمامي إلى الجماعة الإسلامية الأحمدية اعترض طريقي مصاعب عدة، لكن الله تعالى ثبتني وظللت أسلك طريقا هداني إليه، فلما كانت هداية الله معي لم يقدر أي طمع مادي على إبعادي عن طريق الحق،
فقد بذلت جهود كثيرة لأكره الأحمدية وأعود إلى أهل الحديث، لكنني كنت قد اصطبغت بصبغة الإيمان بفضل من الله، فقد أخفقوا في ردي عنه رغم جهودهم المضنية. كان المرحوم تزوج أرملة لها 3 أولاد من زوجها السابق، وأنجب المرحوم ابنة واحدة. وعن خدماته للجماعة قال: ذات يوم قابلني صوفي خدا بخش الزيوري في المسجد، وقال لي إن حضرة ميرزا طاهر أحمد المسؤول عن الوقف الجديد أرسل لي رسالة أن آتي بك إلى حضرته في ربوة، وكان قد بايع عندها. يقول: لما قابلت حضرة ميا طاهر المحترم استمع لتلاوتي، ثم فوض لي خدمة تعليم القرآن الكريم بالتجويد لطلاب مدرسة المعلمين في مؤسسة الوقف الجديد، كما دبر لي السكن هناك. هذا كان في عام 1964. ثم في يناير عام 1965 أعين المرحوم معلما في مدرسة الوقف الجديد رسميا. وفي هذه الأثناء كان طلاب درجة الشاهد من الجامعة الأحمدية يحضرون عنده في مؤسسة الوقف الجديد ويتعلمون منه قراءة القرآن الكريم. ثم بطلب من مير داود أحمد مدير الجامعة الأحمدية بدأ المرحوم يحضر الجامعة الأحمدية لتعليم طلابه قراءة القرآن الكريم، كما كان يعلم البنات قراءة القرآن الكريم في كلية الجماعة للبنات كلية النصرة، وذلك مع مراعاة الحجاب. وفي يناير 1969 توفي الحافظ شفيق أحمد المشرف على صف تحفيظ القرآن بربوة، فأمر مير داود أحمد الحافظ المرحوم بأن يتولى تحفيظ القرآن لهؤلاء الطلاب. وكان درس تحفيظ القرآن الكريم هذا يتم في المسجد المبارك عندها. أنا أيضا أتذكر أن الطلاب كانوا يحفظون القرآن الكريم جالسين في المسجد المبارك. ثم بعد ذلك وافق حضرة الخليفة الثالث على أن يشرف الحافظ المرحوم على صف تحفيظ القرآن هذا، كما أمره بتعليم مدرسة مؤسسة الوقف الجديد أيضا، وأمر رسميا إلى تعليم صف تحفيظ القرآن الكريم في 1 من يونيو 1971. وقد تقاعد من الخدمة عام 1998، ومع ذلك واصل تحفيظ القرآن الكريم في مدرسة تحفيظ القرآن الكريم ومدرسة الظفر في مؤسسة الوقف الجديد حتى عام 2019. لقد نال شرف تلاوة القرآن الكريم في الجلسة السنوية عام 1964 لأول مرة. وقال الحافظ المرحوم وهو يسرد قصة حياته: تشرفت بلقاء حضرة الخليفة الثاني في فبراير 1965. وقال وهو يتكلم عن هذا اللقاء التاريخي: كانت لحظة تشرفي بمصافحة حضرة الخليفة الثاني منعطفا مصيريا في حياتي. عرفني السكرتير الخاص لحضرة الخليفة وقال إنه القارئ محمد عاشق وهو مبايع جديد. وظل حضرة الخليفة ينظر إلي بنظرة ملؤها المحبة والشفقة، وسكرتيره الخاص يعرفني له، وظللت أتشرف ببركة زيارة الخليفة حاملا يده في يدي. ظل المرحوم يؤم صلاة التراويح في رمضان في المسجد المبارك طيلة 15 عاما. وذات مرة قال له مولانا عبد المالك خان ناظر الإصلاح والإرشاد في المركز: إننا نفوض إليك خدمة الإمامة في صلاة التهجد وصلاة التراويح في المسجد المبارك مرة بعد أخرى، لأن حضرة الخليفة الثالث رحمه الله تعالى يحب تلاوتك جدا. للحافظ المرحوم تلاميذ كثر منتشرون في شتى أنحاء العالم، وقد تلقيت رسائلهم التي ذكروا فيها مآثره وما نالوه من فيوض ومحاسنه وعلمه. رفع الله درجات المرحوم ووفق أولاده ونسله، كما كان يتمنى أن يكونوا من أهل الدعاء والإخلاص. وذكر الخير الثاني هو للمرحوم نور الدين الحصني، وكان من الأحمديين السوريين القدامى، وكان مقيما في السعودية في هذه الأيام.
كان من الأسرى في الله تعالى، حيث كان منذ عدة أعوام مسجونا في السعودية بسبب الأحمدية. ظل المرحوم صامدا وثابتا على إيمان رغم الأمراض والشدائد التي تعرض لها في السجن، وتوفي في الأخير مسجونا في 25 من مايو المنصرم عن عمر يناهز 82 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان والده الحاج عبد الرؤوف الحصني قد بايع في 1938. كان السيد منير الحصني أمير الجماعة بسوريا سابقا عما للمرحوم الحاج نور الدين الحصني. لقد تربى وترعرع المرحوم منذ نعومة أظفاره في مناخ من الأخلاق الفاضلة والقيم الإسلامية العالية ومحبة الخلافة. توفي والد المرحوم وهو لا يزال في 43 من عمره. قضى المرحوم معظم وقته في صحبة الأمير منير الحصني، وتعلم على يده الكثير عن الجماعة. وفي عام 1955 لما شرف حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه دمشق بقدومه الميمون، أقام في بيت السيد بدر الدين الحصني وهو عم المرحوم. وفي تلك الأيام نال المرحوم شرف أن يتلو آيات من الذكر الحكيم أمام حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه. كان كثير الصيام، وكان يصوم الاثنين والخميس خاصة. كان يحب تلاوة القرآن الكريم حبا جما، لم يترك صلاة التهجد قط. ظل ثابتا على إيمانه ومعتصما بالجماعة حتى آخر يوم من حياته في السجن. كان قوي الإيمان بأن نصر الله قريب، وكان يذكر هذا الأمر لكل من كان يزوره في السجن. خلف وراءه أرملته التي ليست بأحمدية، ولكنها ظلت وفية معه كل الوفاء. وقد قدمت تضحية كبيرة في فترة سجنه. للمرحوم 3 أبناء، وهم عبد الرؤوف الحصني ومحمد معاذ الحصني وفؤاد الحصني، وبنت اسمها زينب الحصني. وللمرحوم أحفاد وحفيدات كلهم أحمديون مخلصون بفضل الله تعالى. كتب ابنه السيد معاذ الحصني: كان والدنا يريد أن ينضم نحن أولاده كلهم إلى الأحمدية عن قناعة وانشراح كاملين، والحمد لله أننا كلنا بايعنا بكامل إيمان وانشراح. عندما ذهب والدنا إلى السعودية بحث عن أبناء الجماعة هناك، ثم قابل المرحوم السيد هاشم الذي كان من المملكة المتحدة وكان يعمل في السعودية، فارتبط به، ثم ظل يشارك في نشاطات الجماعة وخدمتها حتى آخر لحظة من حياته. كان أبونا شفيقا ومحبا وسخيا، وكان يعجبه مساعدة الآخرين. ثم كتب ابنه في عام 2019: استدعاه المسؤولون وألقوه في السجن. وبعد جهود كثيرة وبحث طويل علمنا أن التهمة التي ألصقت به هي أنه أحمدي، وأنه يقوم بدعوة الجماعة على وسائل التواصل الاجتماعي. بذلنا كل ما في وسعنا لعامين لفك أسره، واستعنا بالعديد من المحامين، وصدر الحكم بإطلاق سراحه، بل قد خلي سبيله بالفعل. ولكن بعد بضعة ساعات اتصلت به الشرطة عبر الهاتف واستدعته إلى محطتها واعتقلته ثانية، وعاملته بقسوة أشد من ذي قبل. لم يسمحوا لنا بلقائه، بل لم يأذنوا له بالحديث عبر الهاتف أيضا. كانت صحته متدهورة بسبب كبر سنه، وكان يؤخذ من السجن إلى المشفى أيضا، ومع ذلك لم يسمحوا لنا بلقائه. وكتب ابنه الأكبر عبد الرؤوف الحصني المقيم في كندا: كان أبونا يكن الحب والإخلاص الكبيرين للجماعة، وكان راسخ الإيمان بقوة. ثم ذكر ابنه حبه للعبادات وإخلاصه، وكتب شيئا من التفصيل عن سجنه عام 2016 وقال: كان أبي صائما عندما اعتقل، ومع أنه كان يدرك أنه سيتعرض للقسوة والمشقة في السجن، إلا أنه لم يحب أن يفطر. ولما قدم له المسؤول الماء قال: إني صائم. ثم استأذنه ليصلي العصر، فأذن له، فصلى أمامه، فقال له: إنك تصلي كصلاتنا. وتأثر المسؤول من ذلك حتى أطلق سراحه. ولكن في عام 2019 اعتقلته الشرطة ثانية في ديسمبر 2019 بدون ذكر سبب للاعتقال، وألقوه في السجن.
فتوفي وهو في السجن، غفر الله للمرحوم ورحمه ورفع درجاته، ووفق أولاده للتحلي بحسناته ومحاسنه. بعد صلاة الجمعة سوف أصلي الجنازة إن شاء الله تعالى. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.